لو عملت سيئة تكتب سيئة واحدة، لو عملت حسنة تاخد ثواب 10 حسنات. طب لو عملت سيئة ربنا يؤمن ملك السيئات انه ما يكتبهاش 6 ساعات لعلك تتوب. طب لو تبت قبلها ما تتكتبش. طب لو ما تبتش واتكتبت، لو استغفرت تتمحي. طب لو ما استغفرتش وعملت حسنة تضيع سيئة واحدة؟ لا، تضيع 10 سيئات. فاللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، علانيته وسره، أوله وآخره، ما علمت منه وما لم أعلم، وما أنت به أعلم.